السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان. لقد عدنا ونتمنى أن العودة ديالنا تكون مربوحة إن شاء الله. اليوم لا ديرنيير مينيت ديال نجاة اون تيت نشوفها الأكومبانيون جا كاتريام لو 6 و 3 جا غانيون. لابواط نوار عطات 3 و 6 كذلك. المشكل اللي كان عندنا هو ديال لو نيميرو 8، ولكن هادشي حتى الليل ان شاء الله وغنهضروا على هادشي هذا. دونك غادي ندوزو دابا للتحليل ديالنا ديال الكلينتي الثاني اللي غادي يكون في لافال اطلي ريونيون 4 كورس 8 2875 كورد اغوش. الروكيل غادي يبدا من لو نيميرو 8 ديال 25 متر، غيكونوا فيه 16 بارطون تيران صابل. الديبار غادي يكون مع 7:30 ديال العشية. هادي اون كورس ديال لي زاماتور و كنعرفوا لي كورس ديال لي زاماتور كيفاش كيكونوا. لي زاماتور ما فيهمش الثقة، الا ضربت معاه ضربة حظ ممكن انه يقاني ب 200 ولا ب 260 ولا ب 130. ولا لي كورس ديال لي زاماتور ما كيكونوش بغينا نقولوا فيهم لا لوجيك قليل. دونك حنا بطريقتنا حاولنا اننا نحلوها ونتمنوا اننا نكونوا في المستوى المطلوب او المنشود. بالنسبه لو نيميرو 4 غادي يكون نون بارطون رغم انه كان مرشح اون بون بلاص. دونك غادي ندوزو ان شاء الله التحليل ديالنا. غادي نبداو ديريكتومون بالرقم 5. هاد لو نيميرو 5 هونغر عنده 8 ديال السنوات ريغولي، مي لا ميوزيك ديالو ني با ريغوليير، يعني لا ميوزيك ديالو فيها شويه ديال الطلوع والهبوط. كيكون مزيان ديفيري دي كات بحال اليوم. اون بريمير لين ما غاديش يكون عنده الروكيل. الجوك اللي راكب عليه شويه يعني ما عندوش واحد ليفيكاسيتي، بحال بغينا نقولوا ديبيتور سي با ان بون بيلوت ولا ان بون درايفر يعني. مي فيدا ريغولاريتي ديال لو شوفال يقدر يعاونو اون بريمير لين. دونك غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. لو 6 النوتر كونكيرون اللي هو الرقم 6، هذا هونغر تا هو عنده 8 ديال السنوات ريغولي. دار هاد التراسي في هاد التيران هذا جوج ديال المرات ما تبلاصاش، سيتادير 0/2، ولكن هاد المرة بيان بلاصي اون تيت. كيكون مزيان بالصباطة ديالو بحال اليوم، يعني ما مديفيريش. لونطرينور ديالو كونفيون، وحتى حنا غادي نديرو الثقة في لونطرينور ديالو وحتى فيه هويا، وغادي نحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي ننتقلوا لانوتر كونكيرون اللي هو الرقم 7. هاد 7 هونغر عنده 7 ديال السنوات ريغولي، ولكن با توطافي يعني نص نص. دار هاد المسافة في هاد التيران مرة واحدة ما تبلاصاش فيها، كانت في 2016. من 2016 ما جراش في هاد التيران هذا. هي ديك الكورسة اللي كانت عنده وحدة ما تبلاصاش فيها، سيتادير 0/1. كيكون مزيان ديفيري دي بوستيريور بحال اليوم، عنده ان بون بيلوت وجا اون بروميير لين
دونك ما ناقصو الا يكون في لاريفي، غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا. غادي نمشيو لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 9، لو نيميرو 9، عنده 9 سنين، ريغولي مي حتى هو نص بحالو بحال السبعة. كيكون مزيان مضيفيري دي كات بحال اليوم نيت. معمرو جرى في لافال اول مره، الفا ديبيتي في هاد البوديوم هذا، ولكن مزيان في لا ديستانس في دي زوتر بوديوم. المشكل ديالو هو 25 متر، لان غيكون عنده الركيل. يعني اذا استطاع انه يحط لابوان دو فيتاس ديالو ويتبلاصا مع لي شوفو دو تات ولا يلقى المخرج، وهذا راه يقدر يكون في لاريفي بواحد لاكوط اللي هي زوينه. دونك غادي نغامرو به، غنحطوه في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ندوزو للمنافس اخر، ان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 10. هذا الرقم 10 نانا فيميلا، عندها 8 ديال السنوات، ريغوليير، جيدي ريغوليير معقوله. 5 سور 6 في هاد الباركور وفي هاد التيران، 5/6، يعني 6 ديال الكورسات ما جابتش غير وحده فيهم. المشكل ديالها هي انها غادي تكون فيري، ولكن كتبلاصه، واخا انها كتكون فيري هي كتكون مزيانه. ملي كتكون ديفيري دي كات كتكون مزيانه بزاف. و حتى فيري كتدخل، يعني عندها بحال فيري بحال ديفيري، غير هو شويه زايد ديفيري، شويه زايده. عندها ان بون ناماتور اللي راكب عليها. المشكل اللي عندها حتى هي هو ديك 25 متر دو روكيل، بحالها بحال 9، غير هي حسن من 9 في الحقيقه. عندنا النوتر كونكيرون اللي هو الرقم 13. هذا هونغر عنده 7 سنين، ريغولي دون لونسومبل، يعني على العموم ريغولي. 1 سور 2 سور سو باركور، دار 2 ديال المرات هاد الباركور في التيران، جاب وحده لا. هذيك اللي ما جابهاش كانت في المونطي، واللي جابها كانت في لاطلي، كان غانا فيها. كيكون مزيان ديفيري دي كات بحال اليوم. المشكل اللي عنده هو انه هو البيلوت، هذا هو المشكل اللي عنده. اما بالنسبه ل 25 متر ما عندوش مشكل، المشكل اللي عنده هو البيلوت. لان هذا لاماتور اللي راكب عليه ما بالعربيه ما كيدخلوش، ولكن ما نعرف يكون طلق عليه يديه ولا. نتمنوا انه هاد المره هادي يجيبو ان شاء الله. دونك غنحطوه في لا سيليكسيون ديالنا بور اون بلاص. غادي نمشيو لان نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 14. حتى هي فاميلا، عندها 8 ديال السنوات، طري ريغوليير، ولكن لا ميوزيك طري ريغوليير سيتادير ما كديسكاليفيش، طري راه فين كديسكاليفي. لا ميوزيك ديالها شويه ادون دو سي، مره طالعه مره هابطه، كتكون مخيره ديفيري دي كات بحال اليوم. دارت هاد الباركور مره واحده في هاد التيران، ما جابتوش، يعني 0/1، ولكن لا ديستونس عندها مزيانه، يعني كتضرب في تيرانات اخرين هاد لا ديستونس هادي. مالغري لو ريكول ديال 25 متر ما خايفش منها هنايا. تقدر تبلاصه، وغادي نحطوها في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. دونك غادي ندوزو لا سيليكسيون ديالنا اللي غادا تكون. هذا هنايا دوزيام كينتي دي دو 6 20، دوزيام كينتي دي دو 6 20.
في لافال. لا سيليكسيون ديالنا غتكون هي هادي: 7 13 6 5 10 14 9. 11 ما هضرناش لكم عليه. هاد 11 هذا حطيت عليه نقط استفهام، لان ديجا داير هاد الباركور في التيران هذا 2 ديال المرات، جاب وحده ما جابهاش. الدوزيام ليني هي اللي خلعاني منه في هاد الاخر، ولا شي شويه مضعضع، ما بقاش يعني كيكون في لي بون زالير. دونك رغم ذلك حطيته في لا سيليكسيون ديالي، ربما يدير شي مفاجأة لأنه ستانتوكار. نتمنى أنه ما يخيبنيش ويكون في لاريفي، داكشي علاش أنا حطيته هنايا. دونك أعيد: لا سيليكسيون ديالنا هي 7 13 6 5 10 14 9 et 11. أعيد: 7 13 6 15 14 9 و11. بالنسبة لي سيربريز، عطيناكم هنايا واحد 2 ديال لي سيربريز اللي هما ال1 و8، 1 و8. بالنسبة لي سيربريز، الإخوان اللي غادي يديرو اون باز، يكسبو ب2 ديال لي زيكس. راه كاين 1 و8 بالنسبة لا سيربريز اللي يقدر يرش بهم اللور، ما غيخسر حتى شي حاجة. ربما شي واحد فيهم يخلق لنا حتى هو شي مفاجأة. pour une dernière minute، عندنا لو نيميرو 13 pour une dernière minute. دونك ما تنساوش اخوتي لي لايك والتشجيع والدعم ديالكم، كنشكركم خاصة دائما على التشجيع والدعم ديالكم اللي كتشجعونا ودعموا القناة ديالكم، قناة الأصدقاء فتحي حسن تيرف. كنشكر الإخوان اللي كيضافوا جدادين معنا في القناة، وكنقول لهم مرحبا بكم وسط خوتكم. وكنعاود نجدد الشكر ديالي للدعم ديالكم ودعواتكم كالعادة. أخوكم فتحي حسان، والله يوفق والله يجيبها سمينة، وتبارك الله عليكم، وإلى اللقاء إن شاء الله.